السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا انا بقالي شوية كده ما عملتش فيديوهات. كان عندي شوية ظروف كده، وطبعا عشان خاطر كنا في امتحانات ودخلنا على الاجازة. الواحد بيعمل بقى كذا حاجة قبل الدراسة ما تبتدي. فقلت النهاردة اعمل لكم حاجة خفيفة جدا، اللي هو الجلاش اللي طالع دلوقتي ترند. صينية الجلاش اللي هي حادقة مش حلوة. آه، انا دلوقتي معايا لفة جلاش هقطعها زي ما هي كده. مدورة، خلعتها من الكيس وقمت حطاها هنقطعها. وعندي هنا بصل، وعندي هنا توابل، فلفل اسود وكمون وبصل بودر وتوم بودر. وهنا مرقة لحمة فورية اللي هي من عند العطار، ومعلقة ملح. عندي هنا كان عندي صدر فرخة مسلوق كنت حطاه في التلاجة. وعندي هنا فلفل الوان. ما عندكيش فلفل الوان مفيش مشكله. ما عندكيش فراخ ممكن تعمليه بجبنه قريش، او تعمليه بلحمه لحمه مفرومه انت مثلا كنت شايلاها في الفريزر، ممكن تعمليها. ممكن تعمليها بخضار بس، فلفل الوان مع فلفل اخضر مع زيتون وتحشيها. ممكن تحشيها بجبنه بيضه، بتخلطي الجبنه البيضه مع الفلفل وتحطيها في النص. انا عندي دلوقتي البصل هحطه على النار، هي بصلايه واحده. زي ما انتوا شايفين معايا دلوقتي انا قطعت الجلاش كده زي ما انتوا شايفين، تمام، حتت صغيره. البصله حطيت حته سمنه مع شويه زيت. هحط بقى الفراخ. انا دلوقتي الفراخ دبلت مع البصل وشربت من البصل والسمنه والزيت. حطيت الفلفل الالوان، هوطي عليهم بقى لحد ما الفلفل يدبل شويه. وحطيت فلفل اسود، وحطيت شويه ملح، وحطيت شويه كمون وسنه بهارات. دلوقتي انا معايا الصينيه ديت دهنتها زيت، وهنحط بقى الجلاش بتاعنا، بس طبعا مش هنحط الجلاش كله. زي ما انتوا شايفين كده انا حطيت الجلاش الطبقه الاولانيه. في طبعا زي كريمه كده، هي مش كريمه. انا بحط بيضايه مع كوبايه زبادي، مع كوبايه لبن، ولو في قشطه عشان خاطر نشرب الجلاش، نعمل له زي طبقه كده قبل ما نحط الفراخ. هوريكم كده دلوقتي. انا معايا دلوقتي البيضايه وكوبايه الزبادي، هنقعد نقلب كويس. وعندي هنا التوابل اللي انا قلت عليها. انا حطيت دلوقتي كوبايه لبن، عيرت الكوبايه الكبيره دي، وهنقلب كويس قوي. يبقى احنا كده دي بضايه وكوبايه لبن وكوبايه زبادي. لو عندك قشطه ممكن تحطي معلقه قشطه، ما عندكيش مفيش اي مشكله. انا دلوقتي هجيب معايا الصينيه اهي، ودي البشاميل، يعتبر زيها زي البشاميل اللي احنا هنسقي بيها، بس عايزه تزودي بدل القشطه كوبايه زبادي التاني مفيش اي مشكله. اهم حاجه ان انتي ما تاخدهاش كلها علشان خاطر تسقي الوش بتاعها برضو. زي ما انتوا شايفين كده. كده احنا خلصنا الصينيه.
طبعا الجزء اللي تحت هنشوف بقى الفراخ وبالفلفل زي ما انتوا شايفين كده. انا هقفل عليها طبعا واحط بقى احطها على الجلاش زي ما انتوا شايفين كده اهو. رصيت كله فوق الصينية. هنحط بقى الطبقة التانية. زي ما انتوا شايفين كده انا حطيت الطبقة الاخيرة بتاعه الجلاش. هشربها بقى ببقية الخلطة اللي انا كنا عاملينها بالزبادي واللبن والبيض. دي صينية النهاردة. خلصت طبعا الطبقة بتاعتها بتاعت البشاميل اللي احنا طبعا قلنا كوباية لبن وكوباية زبادي وبيضاية والتوابل بتاعتنا. بس ما نزودش في التوابل وما نحطش بهارات عشان ما تمررش. تمام. انا دلوقتي بعد ما خلصت الطبقه الاخيره وحطيت الطبقه اللي هي الكريمه اللي احنا عملناها. ما عندكيش قشطه ممكن ما تحطيش قشطه، حطي كوبايه زبادي زياده وهتقلبيهم كويس جدا. والصينيه زي ما انتوا شايفين اللي على الوش ده ده زعتر. طبعا لو ما عندكيش زعتر ممكن تحطي رشه بسيطه من الفلفل الاسود، ما تحطيش بيض تاني عشان احنا طبعا حطينا البيض مع مع كوبايه الزبادي واللبن. فاحنا دلوقتي بعد ما خلصت حطيت طبعا رشه الزعتر وهنحطها في الفرن. هنسيبها تستوي طبعا، مش عايزين ان هي، خلي بالكم عشان ما تتحرقش، عشان احنا مقطعين طبعا الجلاش حاجات صغيره فممكن تتحرق من تحت. فانتوا خليها درجه الحراره واطيه شويه. وبعد ما بعد ما طلعوها من الفرن هتشوفوها. لو هي عايزة زعتر تاني ممكن تحطي رشة زعتر بسيطة جدا من فوق الوش. وبعد كده دخليها تاني الفرن. هتطلعيها هتلاقي الوش محمر، لو محمرش معاكي شغلي الشواية. فيعني حاجة كلها فيتامينات طبعا عشان خاطر فيها بروتين. البروتين ده بتاع اللي هو الفراخ. طبعا الفيتامين في الفيتامين سي، وفيها فيتامينات بي 12 للفلفل. وعندنا طبعا البيض واللبن وكوباية الزبادي دي كلها بروتينات. وجبة غذائية كاملة لأولادنا وحاجة كويسة جدا ليهم. ان شاء الله تعجبكم وبألف هنا والشفا.